السلام عليكم. في هاد الحصة غنشوفو الأصول ديال بي زائد إكس، ولا السينوس ديال بي زائد إكس، والكوسينوس ديال بي زائد إكس، والكوسينوس ديال بي موان إكس، والسينوس ديال بي موان إكس. إذا في الحصة الماضية كنا خدينا النقطة بي بدات الأصول المنحنية إكس، إذا هنا الأفاصي المنحنية درتهم بالأحمر، عندنا بي على جوج، بي موان بي سيغ دو، و صفر. إذا بي ناقص بي ناقص بي على اثنان، هنا بي على اثنان. إذا غناخدو الآن بي ناقص إكس. إذا عندنا بي هي هادي، بي ناقص إكس غتكون هنا. إذا غنعبرو، ناخدو البركار، غنعبرو القوس اللي كاين بين صفر و إكس، وغنحاولو نديروه بي. هنا غيعطينا بي ناقص إكس، هنا غيعطينا بي زائد إكس. غناخدو التقاطع ديال البركار مع الدائرة اللي عندنا جوج النقط هي البركار. إذا هنا غنسميوها نقطة دي. النقطة دي ذات الإحداثيات بي ناقص إكس. إذن هذه النقطة ذات الإحداثيات بي ناقص إكس. إذن كيف العادة غنديروها بالأحمر، غنزيد شوية في الخط. إذن هذه هي بي ناقص إكس، و إف غتكون هي بي زائد إكس. إذن هذه هي بي زائد إكس، إف بي زائد إكس. إذن غنديروها مرتين باش تبان لكم. إذا أول حاجة غنبداو بالعلاقة بين إكس و بي ناقص إكس. إذا غنديرو الكوسينوس ديال بي ناقص إكس، غنديرو المسقط العمودي. إذا المسقط العمودي ديال بي ناقص إكس هو هذا. إذا هو النقطة جي. إذا إلا لاحظتو جي هو المقابل ديال كوسينوس ديال إكس. نحاول نكبر المعلم باش نشوفو الإحداثيات. إذا هنا كوس إكس، هنا كوس بي ناقص إكس. إذا هما متقابلين. باش نتأكدو غناخدو البركار، غنعبرو المسافة بين المركز وكوس إكس، غنبقاوها نفسها هي المسافة بين المركز وكوس بي ناقص إكس. إذا غناخدو مالتايب. إذا قلنا كوسينوس دو إكس، إذا قلنا كوس إكس يساوي المقابل ديال كوس بي ناقص إكس. بي ناقص إكس، هذه العلاقة الأولى. إذا غنشوفو بالنسبة للسينوس، السينوس ديال بي ناقص إكس مع سينوس إكس. إذا غنديرو نفس الشيء المسقط العمودي، ديال المسقط العمودي والمر من دي. إذا إلا لاحظتو هنا المسقط على محور الأراضي هو نفسه المسقط ديال بي ناقص إكس، هو نفسه المسقط ديال إكس. إذا عندهم نفس السينوس اللي هو 0.4. إذا كنستنتجو بلي السينوس ديال إكس
هو نفسه سينوس ديال بي ناقص إكس. إذا هو نفسه سينوس ديال بي ناقص إكس. إذا هذا فيما يخص العلاقة الثانية. إذا بالنسبة للطونجونت نفس الشيء كما درنا في الحصة الماضية، غنديرو السينوس على الكوسينوس، يعني الطرف ديال المعادلة الثانية على المعادلة الأولى، والطرف الثاني ديال المعادلة الثانية على الطرف الثاني ديال المعادلة الأولى. إذا غتعطينا سينوس على الكوسينوس، غندير هنا فراكسيون. إذا سينوس إكس على كوسينوس إكس غيساوي لينا الطرف الثاني ديال المعادلة الثانية اللي هو سينوس بي ناقص إكس سينوس بي ناقص إكس على الطرف الثاني ديال المعادلة الأولى اللي هو ناقص كوسينوس بي ناقص إكس. إذا هذه راه هي طونجونت إكس، وهذه عندك السينوس على كوسينوس، هاد الموا غنرجعو هنا. إذا غتولي السينوس ديال بي ناقص إكس على كوسينوس بي ناقص إكس، إذا هي ناقص طونجونت بي ناقص إكس. إذا طونجونت إكس في هذه الحالة غتساوي ناقص طونجونت ديال بي ناقص إكس. إذا غنمشيو الآن لبي زائد إكس، غنديرو السينوس والكوسينوس. إذا الكوسينوس عندنا ديجا المسقط العمودي كاين هو الجي. إذا إلا لاحظتو المسقط العمودي أو لا كوسينوس ديال بي زائد إكس اللي هو الجي هو المقابل ديال كوسينوس ديال إكس. إذا كتبقى الخاصية الأولى مكتبدلش. إذا قلنا كوسينوس إكس يساوي المقابل ديال كوسينوس بي زائد إكس. غنشوفو دابا السينوس. إذا عندنا الكوسينوس، قلنا كوسينوس إكس هو المقابل ديال كوسينوس بي زائد إكس. إذا غنشوفو السينوس غنديرو المسقط العمودي ديال بي زائد إكس على محور الأراضي، غيعطينا هاد النقطة. إذا هاد النقطة إلا لاحظتو هي المقابل ديال أو اللي هي ناقص 0.4. إذا إلا حاولنا نكبرو المعلم أو لا المهم قريبا ناقص 0.4، هنا كذلك قريبا 0.4. إذا إلا جبنا بيركار باش نقارنو السينوس ديال إكس مع السينوس ديال بي زائد إكس، نجيبو البيركار. إذا غنلقاوهم متساويين. إذا السينوس ديال إكس متساويين في المسافة ولكن متقابلين بالنسبة للقيمة، حيت هنا عندك من 0 حتى ل1 وهنا من 0 حتى ناقص 1. إذا السينوس ديال إكس كيساوي ناقص سينوس ديال بي زائد إكس. إذا سينوس إكس يساوي ناقص سينوس ديال بي زائد إكس. بالنسبة للطونجونت نفس الطريقة، غنديرو السينوس على الكوسينوس، يعني الطرف الأول ديال المعادلة الثانية على الطرف الأول ديال المعادلة الأولى، والطرف الثاني ديال المعادلة الثانية على الطرف الثاني ديال المعادلة الثانية. إذا اش غيعطينا؟ غيعطينا سينوس إكس على كوسينوس إكس
كيساوي هنا ناقص سينوس بي زائد إكس على ناقص كوس بي زائد إكس. إذا ناقص سينوس ديال بي زائد إكس على ناقص كوسينوس ديال بي زائد إكس. إذا هذه سينوس على الكوسينوس هي طونجونت إكس، وهذه ناقص مع ناقص غنختزلو بناقص واحد، غتولي سينوس بي زائد إكس على كوسينوس بي زائد إكس اللي هي طونجونت بي زائد إكس. إذا الاستنتاج هو طونجونت إكس تساوي طونجونت ديال ديال بي زائد إكس.